نبداو بسم الله على بركة الله. واش راح نقولوا؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله غنوري لكم واش كملت. نقصت عليا ترى في قضية تاع رمضان. قضيت مرتين راني وريت لكم ونعت لكم واش شريت المره اللي فاتت، واليوم راح نعت لكم قضياني. علاش نعت لكم؟ باش تحاولوا تديو له كان هكا، ولا كان ملاحظه صغيره هكا، نقطه صغيره تفيدكم ان شاء الله. يا رب نكون نفيدكم وما نكونش ثقيله على قلوبكم يا رب العالمين. نبداو بسم الله على بركه الله. عندي اول حاجه راح نعتها لكم اليوم الفلان رانا عندنا ديما نشريو فلان نواره. النكهات هذه معروفه، هاي تاع الشوكولا وهذه تاع لافاني معروفه كيف كيف، عندي منها ديجا. وعندنا تاع الفخاز، هادو تاع الفخاز راح ندير بهم بربي ان شاء الله رمضان هذا نديروا حالب تحليات. فلان ما ناكلوش، راح نديروا غير تحليات. دونك نزيدوا نروحوا دركا الفلان. كاينه نكهات جديده خدمتها نواره ما نحكي لكمش، هايله. النكهه الاولى تاع لو سيترون، تهبل تاع الليمون، طاغي ريحتها تضرب من هنا بعد كنت تقربوا ليها بركي جد ما بعد تشموها. وعندنا النكهه الاخرى جديده داروا تاع البنان تاع الموز. واش نقول لكم هذه تاني والله هايله بربي. ان شاء الله حنديروا تحليات وتشوفوهم كيفاه يجيو روعه. ونروحوا للقضيه تاعنا نكملوا. عندنا بريلكس، هذه هي الملاحظه اللي حابه نمدها لكم. راني ملفه ندير انايا اكسبريس فورس ولا داك الاخرين اللي كابسوله دوكا غاليين فينيش، يعني غاليين صح. هذا راني جربتها، شريت زوز راهي على 44000 برك وفيها 14 وحده. وصراحه انا جربت وحده نورمال، شوفوا قسمت وحده على النص هكا والله طلعتهم لي يشعلوا. دوك نعتلكم واحده غسلت واحد الكاس غسلته بيهم يشعلوا، راني خبيتهم. عاوله ان شاء الله نزيد نشري ام يموتوا على 2029 ان شاء الله. خلينا ربي من اهل الدنيا. قلت نشري نخبي منهم زوز ثلاثه هكا على طريق ليد اون سي جامي باش ما تحصروش. المهم هذه راهي كيما نقولوا ديري 28 غسله حكينا عليها. ودوك نزيد الاخر تاع الفيديو حبوبات نزيد نحكي لكم عليه هذا. وشريت من كوسميتيك هذا الملح راهو ماشي تاعنا تاع تونس. فيه الملح هذا صح. قبل ما نقول لكم لي زودور اللي فيه ولا هكا واش يدير الصح، نقول لكم راه تحطي رجليك في الماء سخون، تحطيه واش نقول لك يجبد هذاك الصر، يجبد هذيك البروده وتحسي برجليك تعرفي رطب ما نحكيلكش. فيه لو غاز لو بلو لورانجي. انا ديت هذا عجبتني ريحته تهبل. هذا كي تعومي واللي يروح حمام ولاد علي ولا الحمام هذاك الطبيعي يحطوا فيه رجليه. واش نقول لكم عومه تاع الصح تكمل تاع الصح. وعندنا هذا الماسك راني جربته البنات، واش نقول لكم هايل ومشي غاليه. الى قام تاعو كامله. انا شريت هذا صح قلت نجربه، لا عجبني نكمل بالشامبوان لا بري شامبوان مش غالي خلاص. هذا بور 40000 بالك ولا 35000 والله نسيت البنات. المهم هذا مشي غاليه. بالك في زوز جاوني 55000، هذا 15000 اهي. ونروحوا دركا نرجعوا للماكله. عنا شريت السيرو النخله، هذا مش غالي 18000 بصح يهبل في اللي يجي يهبل. شريت 3 جو. عندك هذا جو تاع الليمون، عندي الفلان تاعو. وشريت جو مونت، هذا جو مونت يعني جو نعناع. هذا تشوفوا نديروا به مخيط ويا يما هايل. وشريت لو هذا نخله اونفان سامحوني باردون رمان جو الرمان ها هو غرنادين فوالا. وهذا الحليب اللي حطيته زايد برك نورمالمون مش على لا مارك ولا حاجه باش نخدم به الشوكولا. وكاين دي غوسات نخدموهم بالحليب. شريتو 49000 بور ان بون بري. قلت نحيه عليا حتى هو. وشريت حاجه يا البنات في القرابج ما نحكي لكمش، نخليها هي الاخر دي. شريت هذا ما لقيتهم يسخفوا شوفوا 20000. وش عيطوا لهم موديل جديد الغزاله رايقه، شوفوا كيف ما حلوين يسخفوا. شوفوا شريت كل زوز البنات شوفوا ها
يهبلوا يهبلوا. ممكن نعطيلكم الصحن اللي خرجت لاموط تاعو معاه. ها هو شوفوا الصحن تاعو. شوف كاين فيه الكبير هذا هو الصغير 30، وكاين الكبير خلع بالك جو بونس 45 يهبل يهبل. شوفوا تحطي فيه الديسير، تحطي فيها لو غاتو، تحليه تاعك يسخف يسخف. شوفوا واش مليح البنات. والكيسان ها قلت لكم هذا بالبغيلاك صح. شوف كيف ما شوف شفتوها عينيكم يهبل يهبل. شيت زوز من هادم وزوز من هادم، قلت نديرهم لي جو بربي ان شاء الله. واش نزيد نوريكم حبوباتي وشريت هادوما. شوفوا بلي براتيك يسخفوا 15,000 الوحده. شوف تحطي فيها واش تحبين فيها. الاقل كي تجي توزني ولا شوفي كيبان لك كلش، ديري تحليات انا تبان لك كلش. شوفوا كيف ما تهبل. وهذه عجبني، هذا نشتي نكيل بيهم انا. شوفوا واش ملاح شباهين موزايك هذا هيلوله. ونزيد نوريكم في لافيسيل واش شريت هذا. شوفوا لو تريك هذا واش حلو. شوفوا لي غامكان هذا مشاف، هذا نتاع فلان تاع تحليات. شوف حوست على الغيشيبيون تاعها الكبير اللي يجي هيك الموديل هذا، ما لقيتوش صراحه. لقيت غير هذوم مت بالفرحه كي لقيتهم. شوفوا باهيين سامبل وصغيرين هيك، ما يهزوش بزاف يعني حلوين يسخفوا. هذوم شريتهم 6 بياس 78,000 78,000. وراح نوري لكم اليوم الحاجة اللي شريتها فرحت بها اليوم الصح. واش هي هذه بورت فروي. شوفي حاملة الفواكه، ولا تقدري تحطي فيها البيض العظام، تحطي فيها العظام، تحطي فيها واش تحبي. شوفوا واش تهبل مت عليه هذه. وحابه نوصيكم وصايه هديه انا راني شريتها 245,000. بصح راني لقيتها حوسوا البنات في لي ماغازان في قالمه تلقاوها 175,000. انا لقيتها في حانوت خلاف 175,000. راهو دار لي شوك ما نكذبش عليك، هي 175 نورمالمون، انا بصح والله شريتها 245. واش راح نقول لكم؟ اللي ما يحوسش هذا واش يصرالو، ديما المزروب يتكلح. بصح بربي ان شاء الله ما بقيتش نتكلح. شوفوا بصح واش باهيه ما خسارش فيها. ها شوفوا واش تهبل. ها واش تعرفوا عليا ثاني، كون ما نقضيش انايا في القضيه تاعي نشري هذا السر لي في حياتي، راني ما نقدرش نصوم، ما نقدرش نعقب النهار نخدم، ما نقدر ندير حتى شيء. راني زدت نحيت عليا ها دي كابسول وما زالت باش تموت. ها شوف لو 26 لا 2026 باردون 2026 باش تموت. يعني زدت حكمت كعيباتها نحيت عليا. ها هني نحيت عليا حاشا عينيكم 5 ب200,000. قلت نحي دو كوتي باش مره خلاف ما نبقاش نخمم على القهوه، نولي نكسي وليداتي، نولي ندور الحوايج خلاف ان شاء الله. وربي يهنيكم ويهنينا، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعه الخير. ونحبكم نموت عليكم. ديروا جيم، ديروا ابوني، او بليزير حبوباتي.